السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتير ناس بيسألوني عن الشخير وإيه العمليات اللي ممكن تتعمل له وإيه أسبابه. هنبدأ واحدة واحدة كده بالأطفال الأول. أشهر الأسباب للشخير عند الأطفال اللحمية واللوز، حجم اللحمية الكبير واللوز الكبير بيعملوا شخير أثناء النوم، وده أشهر سبب في الأطفال. الكبار لهم أسباب كتير، برضو من أشهرهم مشاكل التنفس من الأنف. يعني لو واحد عنده انحراف في الحاجز الأنفي شديد، لو واحد عنده لحميات في الأنف نتيجة الحساسية، كل ديت من الحاجات اللي بتعمل شخير جامد وتحتاج تدخل جراحي عشان نعدل. أسباب تانية، في أسباب تانية: كبر حجم اللسان، صغر حجم الفك السفلي. كل الحاجات ديت بتعمل شخير وبتتدخل لها جراحة عشان نحل المشكلة. ألف مليون سلامة. ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان توصلكم الفيديو. سلام عليكم.